الوجع الحقيقي هو التخلي، إن تكون يتيم وأهلك عايشين. أوقات كتير بنشوف أب وأم يفتكروا إنهم لما ينسحبوا من حياة ولادهم أو يرموا المسؤولية على الطرف التاني إنهم كده بيرتاحوا. الأب بيفكر إنها شطارة إنه يسيب الأم تصارع الحياة لوحدها مع أولادها، أو الأم تتخلى وتبعد كأن الأطفال مش أمانة في رقبتها، ويحسوا بشوية سعادة مؤقتة. بس الحقيقة إن السعادة دي وهم، والعقاب جاي لأن أولادنا أمانة عند ربنا، وأي تفريط في الأمانة ليه حساب. ما بلاش نصارع بعض وتبقى الضحية أولادنا، وبلاش ندفع ولادنا تمن أخطائنا. ولو مش حاسب حسابك صح ومش قد المسؤولية، ما تتجوزش من الأول. الجواز مسؤولية، والأبوة والأمومة أكبر من مجرد لقب. التخلي مش بس وجع، التخلي جرح عمره ما بيلتئم، حتى لو الطفل كبر، حتى لو نجح، حتى لو وقف على رجليه، الغصة بتفضل جوه صوته وقلبه. زي ما سمعنا غصة فضل شاكر وهو راجل كبير ولسه الوجع ساكن فيه. لكل أب وأم، بلاش تكونوا أول جرح في حياة أولادكم، بلاش تكونوا بداية ألمهم بدل ما تكونوا سندهم. والكل طفل حاسس إنه وحيد وحاسس إن تم التخلي عنه. حبايبي، فضل شاكر قال إن التخلي كان موت، بس كمان قال إنه كان نعمة، لأنه بيخلي الطفل أقوى وأجدع وأعظم. اعرف إن ربنا بيحبك وعاوزك قوي، عاوزك تصمد وتكمل رغم كل شيء. الدنيا مهما قست عليك ربنا بيعوض، ربنا بيحول الوجع ده جواك لعزيمة ونجاح. اكبروا بقلبكم يا حبايبي واحلموا، ما تخلوش حد يكسر روحكم. وانتوا يا أهل، خافوا ربنا في أولادكم، لأن حضن الأب والأم هو الظهر الحقيقي لأي طفل.